السلام عليكم. دائما في مدينة تيارت. الأسبوع هذا اللي فات، يعني راه جانا صديق الشجرة، جانا في نهار تاع ثلج. الحمد لله، ربي عطانا الخير، ثلوج الأمطار، وراه عطانا واحد الحاجة، وصية خلاها لنا قبل ما يروح. قالنا إن شاء الله يعني تغرسوا 10,000 شجرة. أنا ما كنتش حاضر فما، للأسف. كنت حاضر ندير معاه مبادرة تاع الله غالب. معليش، هذه الوصية، الرسالة هذه اللي خلاها لنا، إن شاء الله نطبقوها. واش رايكم نديروا يد وحدة ونغرسوا أكثر من 10,000 شجرة ونشوفوا المناطق تاع الغابة هذه اللي راهي خاوية؟ إن شاء الله بربي فانيك، يعني ما نفوتوش 3 أيام، إن شاء الله بربي نغرسوا أكثر من 10,000 شجرة، نعطوا صورة للمدينة تيارت. إن شاء الله تكون الصورة هذه ماشي غير في الجزائر، تكون الصورة هذه كاع في العالم، العالم كامل يشوفوا. واش رايكم نديروا اليد في اليد ونشوفوا الجمعيات يعاونونا ولا حتى محافظة الغابات؟ إن شاء الله بربي ما نفوتوش 3 أيام نغرسوا أكثر من 10,000 شجرة. هيا ديرونا ال courage إن شاء الله بربي، وراني هنا واجد نديروا مبادرة. إن شاء الله بربي ما تفوتش 3 أيام، يومين إذا كنا قوة كبيرة، يومين نغرسوا أكثر من 10,000 شجرة ونعطوا هذه الرسالة. إن شاء الله نوصلوها لها، نقول بلي الرسالة تاعك راهي وصلت وراهي طبقت. هيا خضرة بإذن الله، والسلام عليكم. ردوا لي في ال commentaire.